مرحبا، اجي تتعلم الدارجة المغربية. نبداو على بركة الله. درس اليوم عبارات قصيرة باللهجة المغربية، الجزء الأول. كنقولوا بالدارجة: شحال في عمرك؟ شحال في عمرك؟ تعداو عليا، تعداو عليا. تنقلب على شي وكالة ديال الأسفار، تنقلب على شي وكالة ديال الأسفار. عاونوني، عاونوني. عندي حساسية من الغبرة، أو عندي حساسية من الغبرة. واش نعاونك؟ واش نعاونك؟ هاد البلاصة زوينة ياك؟ هاد البلاصة زوينة ياك؟ واش تقدر تعاوني؟ واش تقدر تعاوني؟ خاصني نخرج نشم الهوا، خاصني نخرج نشم الهوا. واش تتعجبك الكرة؟ أو واش كتعجبك الكرة؟ باين عليك عيان، باين عليك عيان. فين كاينة جهة الماكلة؟ فين كاينة جهة الماكلة؟ غادي نمشي غدا، غادي نمشي غدا. بغيت نمشي la gare، بغيت نمشي la gare. شارك في القناة وفعل الجرس، ورأيكم كيهمني. سلامة.